السلام عليكم. نكمل مع تكتيك الديكوي أو الطعم، وهو استدراج قطعة من قطع الخصم إلى مربع معين لتكوين وضعية غير مرغوب فيها يمكن من خلالها الحصول على أفضلية. لتوضيح الديكوي لدينا هذا المثال. هنا قام اللاعب الأبيض بتحريك الجندي إلى البي 5 تشيك مجبرا الملك على أخذ الجندي. قام اللاعب الأسود بأخذ الجندي على البي 5. قام اللاعب الأبيض بلعب الكوين على السي 4 تشيك ميت. وهنا يظهر الديكوي حيث أجبر اللاعب الأسود أن ينزل بالملك إلى المربع بي 5 ليعطيه تشيك ميت بالوزير على السي 4. نأتي إلى الأمثلة. هنا ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا أفضل نقلة إلى اللاعب الأبيض هي البيشوب تيك الجي 7 تشيك. هنا مضطر اللاعب الأسود بأخذ الفيل. قام اللاعب الأبيض بلعب النايت على الاتش 5 تشيك معطيا فورك للملك والوزير بنفس الوقت. قام اللاعب الأسود بتحريك الملك. قام اللاعب الأبيض بأخذ الوزير. المثال الثاني، ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ أفضل نقلة للاعب الأسود هي البيشوب على الاي 6 رابطا الوزير على الملك بهذا الشكل، وبنفس الوقت مبعدا الوزير عن هذا المربع. لذلك لعب الأبيض الجندي على البي 5 ليغطي على الفيل. قام اللاعب الأسود بأخذ الجندي. قام اللاعب الأبيض بأخذ الفيل، وهنا لعب اللاعب الأسود الوزير تيك F2 تشيك ميت. لدينا هذا المثال. ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الروك تيك السي 6. هنا لدى الأسود خيارين، إما أن يأخذ الروك بهذا الشكل. إذا أخذ الروك سوف يعطي اللاعب الأبيض تشيك ميت على مربع الجي 7، أو أن يبعد الوزير بأي اتجاه سواء هنا أو هنا. سوف يأخذ اللاعب الأبيض الرخ على السي 8 وبالتالي يكون كسب قطعة. طبعا هنا رد اللاعب الأسود بأخذ الروك. لعب اللاعب الأبيض الجي 7 تشيك ميت. في هذا المثال ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الروك على الاتش 3 رابطا الوزير على الملك بهذا الشكل، ربط مطلق. فهنا لابد أن يأخذ الوزير. قام اللاعب الأبيض بلعب الجندي على الجي 5 تشيك، وهذا هجوم بالكشف، وبالتالي أخذ الوزير وبقي لديه فيل وجنديين مقابل جنديين للأسود. وصلنا إلى المثال الأخير. ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ لاحظ اللاعب الأسود أن هذا الوزير على المربع H6 محاصر، لذلك قام بلعب البيشوب على الجي 5 مجبرا الوزير على أخذ الفيل. فقام اللاعب الأبيض بأخذ الفيل. هنا لعب اللاعب الأسود الحصان على الاتش 3 تشيك معطيا فورك للملك والوزير، وبذلك كسب الوزير. نأتي إلى الخلاصة. عندما تريد تحريك قطعة إلى مربع معين واستدراجها من أجل شن هجوم أو فخ للخصم، فكر دائما بالديكوي كما في الأمثلة السابقة. كما أن على اللاعب المدافع أن يحذر عندما يترك له الخصم قطعة تبدو مجانية، فقد يكون خلفها فخ معين إلا إذا كانت متأكد وقام بحساباته جيدا. نأتي إلى الأسئلة. في هذا الشكل ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ السؤال الثاني، ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ نأتي إلى حل الأسئلة السابقة من تكتيك Clearance Sacrifice، حيث كان السؤال ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ أفضل نقلة للاعب الأسود هي الوزير على الاتش 4 تشيك. هنا اللاعب الأبيض مضطر أن يأخذ الوزير بالجندي. قام اللاعب الأسود
بلعب الروك على السي 3 تشيك، وقد أخلى هذا المربع. قام اللاعب الأبيض بتغطية الكش، وضع الروك على الاف 3. قام اللاعب الأسود بأخذ الروك على الاف 3 معطيا تشيك ميت. السؤال الثاني كان: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الكوين على الاي 6 تشيك. قام اللاعب الأسود بأخذ الوزير. قام اللاعب الأبيض بلعب الحصان على الاتش 6 تشيك ميت. هنا لو أخذ اللاعب الأسود بالفيل أيضا نفس النتيجة، سوف يلعب اللاعب الأبيض الحصان على الاتش 6 تشيك ميت. شكرا أعزائي المتابعين، وإلى اللقاء في الفيديو القادم ودمتم بخير.